ماشي زربتي يا بنتي، خليتي دارك وراجلك وغضبتي. لا ماما عييت نصبر، كيعيرني بالولاد، واش انا كرهت؟ ما تديش عليها بنتي، راجلك غير عليه ضغط، كلشي كيسولو فوقاش تولي اب، ولقاك غير انت قبالته، هذيك غير لحظة غضب وتفوت. حتى انا عليا الضغط ماشي غير هو، ولكن ما عمري عايرته ولا نقصت منه. طفيو الغضب بنتي ورجعي لدارك، ما تشفيوش فيكم العديان. ما عرفتش ماما، انا باقا مصدومة منه. نمشي نشوف شكون كيدق في الباب. سمحي لي ما عرفتش شنو وقع لي، هذاك ماشي انا، هذاك واحد اخر. انا مصدومة منك، واش واحد واعي بحال كيعايرني بالولاد وانت عارف داكشي في يد الله. سمحي لي جرحتك في لحظة غضب. نعلي شيطانه بنتي وسامحي راجلك، راه اعترف بغلاطو ورجعي لدارك. كان واعدك خالتي ما عمري نقلقها. صافي واخا ماما، انا غنرجع معاه، نتمنى ما يعاودش معايا نفس الموقف. لا كوني هانيه، ما عمرني نجرحك ولا نقلقك، والولاد الا بغى ربي غادي يفرحنا ان شاء الله. تهلاو في بعضياتكم وما تسمعوش هدرت الناس، وان شاء الله ربي غادي يعطيكم الذرية الصالحة وتفرحوا بهم ان شاء الله. اللهم امين.